ايه خله يبيع 250 مليون. قل الشيخ مناحي قال لي لو كيف من عنده. مع السلامة مع السلامة. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم سكنهم في مساكنهم. ما شاء الله ما شاء الله، وش ذا السندريلا، وش ذا الجمال، ملكة شيون الرياض وضواحيها، ما شاء الله تبارك الله. أنا يوم شفتك قلت وش ذا الغزال الشارد، هذه المفروض يسمونها نسمة عبير، نسمة عج، يجي الرياض ويروح كل ساعتين، بس أنا مقابلني 24 ساعة. ما شاء الله، الله يطول في عمري وياخذ عمرك إن شاء الله، أنا على كل شيء قدير. نحي يا لبيه، مير الله عز الله مقامك خير إن شاء الله. أهم شيء الأخلاق، أهم شيء الأخلاق، ولا مير الله عز الله ما هي براكبة أبد. ما تكسفنيش بقى يعني. هوتي هوتي هذه اللي أنا عارفها. إيه هوتك مشان هي إنه أنت ملكة الجمال، سندريلا فعلا، مرفة أمين، مرفة أمين. وأنت جاية رشد يا بعض يوم جلستي، سبحان الله العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله. إيه ده يا بنت الحلال اركضي، والله ما عندك ما عند جدتي. ها جاء قطع الأرزاق، وش عنده خير إن شاء الله. ها بابا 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 بابا، في راجل عند الباب سبته هناك، بيقول اسمه قعيسن، اخليه يغلط ولا اعمل ايه؟ قعيسن؟ ما فيش ما فيش ما فيش يا مصطفى وانا ابوك، ما فيش من عيالي او اصحابي او اخواني واحد اسمه قعيسن ابدا. قعيسن يا بابا، الراجل اللي قعيسن يا مناحي، قعيسن ما في ما في، الله لا يوفقك. جعيثن جعيثن. ايوه يا بابا. اطمر دخل رجال هذا الشيخ، شيخ اطمر دخله جعيثن. انا من شفت امك ذا الساحرة شفتك والله اني قاعد سريتي. واخري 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 جعيثن.